بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موضوعنا يتكلم عن برنامج زوم. هذا البرنامج مستخدم من قبل أكثر الشركات والمؤسسات التعليمية لعقد اجتماعات ومشاركة الشاشة بين الأطراف الأخرى. فراح نتكلم اليوم عن نقطتين في البرنامج، نقطة النيو ميتينج ونقطة الجوين ميتينج. فالنقطة الأولى من ناحية النيو ميتينج، لما نضغط على كلمة نيو ميتينج راح تطلع لنا هذه الخيارات: Start with a video, Use my personal meeting ID، وهذا الاي دي اللي هو الرقم اللي نقدر نطرشه حق أي شخص حابين انه يدخل يانا في الاجتماع. Start with video، هذا الاوبشن نقدر نختاره، نقدر نخلي عليه صح ونقدر نشيل الصح من عليه، بحيث ان احنا ما نبدل الاجتماع كاميرا الفيديو عندنا شغالة. الخيار الثاني ان احنا نجي على هذا الرقم ونختار copy ID. لما نختار copy ID راح نرسل هذا الرقم سواء عبر الايميل او عبر اي قناة تواصل بيننا وبين الطرف الثاني، بحيث ان الطرف الثاني يستخدم هذا الرقم عشان يدخل ويانا في الميتنج. فاحنا اليوم عندنا جهازين. في الجهاز الاول راح نشوف شلون نسوي الاجتماع الجديد اللي هو النيو ميتنج، وفي الجهاز الثاني راح نشوف طريقة اللي نقدر نسوي فيها جوين. ففي الجهاز الاول نختار نيو ميتنج. لما نختار نيو ميتنج بتفتح ويانا صفحة الكونكتنج، وبتفتح هذه الصفحة. فهذه الصفحة راح تخيرنا ان احنا ندخل بالمايك حقنا. نقدر نختار ان احنا ندخل بالصوت او ان احنا نصكها بدون ما ندخل بصوت او صورة. في هذه الحالة بتكون موجودة عندنا هذه الصفحة. في هذه الصفحة بنشوف عنوان الاجتماع اللي هو هذا في البداية. راح نشوف الشخص اللي مسوي الاجتماع واللي هو صاحب هذا الجهاز او الشخص الرئيسي المسؤول عن الاجتماع. راح نشوف رابط الاجتماع. هذا الرابط نقدر نطرشه الى الاشخاص اللي حابين يكونون ويانا في الاجتماع، او ان احنا نستخدم الطريقة الاولى اللي هي نسوي كوبي الرقم مثل ما سوينا في البداية ونطرشه حق الاشخاص اللي حابين يكونون ويانا. في هذه الحالة راح نروح على الجهاز الثاني عشان ندخل الاجتماع. نجي على الجهاز الثاني. في الجهاز الثاني نختار جوين. بعد ما استلمنا رقم الاجتماع عشان نخليه في البرنامج، نضغط على جوين. بتفتح ويانا هذه الصفحة. في هذه الصفحة هني راح نخلي الرقم اللي عطانا اياه الشخص المسؤول عن الاجتماع. في هذا الخيار الثاني راح نختار شنو نبغي اسمنا يكون في الاجتماع. نقدر نخلي مثل الاسم اللي احنا نستخدمه في البرنامج، او نقدر نغير الاسم الى اسم ثاني. عندنا تحت اوبشنين اللي هو خيارين: خيار ان احنا ندش بدون صوت في الاجتماع، والخيار الثاني ان احنا ندش بدون صورة في الاجتماع اللي هو بدون ما نشغل كاميرا الفيديو. فاحنا راح نختار هذين الخيارين بحيث ان احنا ما ندخل بصوت ولا ندخل بصورة، ونختار جوين. لما نضغط على جوين بتفتح حقنا صفحة اللي هي تقول لنا لازم الشخص المسؤول عن الاجتماع يقبل الإضافة لدخول الاجتماع. فنرجع على الشخص الأول. لما نرجع على الشخص الأول راح نشوف تطلع لنا هذا الإشعار أو هذا النوتيفيكيشن تخبرنا أن هذا الشخص بهذا الاسم حاب يدخل الاجتماع ويانا، فنختار أدمت. في هذه الحالة صاحب الاجتماع يقدر يبدأ في الاجتماع اللي حاب يسويه. فاحنا في هذه الحالة راح نشارك الشاشة مع الشخص الثاني الموجود ويانا في الاجتماع. فنجي على خيار شير سكرين،
نضغط على شير سكرين. في الشير سكرين راح تطلع ويانا خيارات، اللي هو خيار ان احنا نشارك شاشتنا كاملة مع الشخص الموجود او الاشخاص الموجودين. خيار ان احنا نستخدم الوايت بورد عشان يكون الاجتماع كتابة او رسم، او نقدر ان احنا نختار برنامج معين، مثلا الباوربوينت. احنا مشغلين الباوربوينت وعندنا فيه سلايدات، نقدر نختار البرنامج هذا ونسوي له شير. احنا في هذه الحالة راح نختار الوايت بورد. لما نختار الوايت بورد نضغط على شير. بعد ما نضغط على شير راح تطلع ويانا الوايت بورد. نرجع على الشخص الثاني نتأكد ان الوايت بورد شغالة عنده او لا. فنلاحظ ان الشخص الثاني موجودة عنده الوايت بورد ويقدر يتابع ويانا اول باول. بما ان احنا في الشخص الثاني اللي هو الجهاز الثاني، نقدر مثلا نتواصل مع الاشخاص الموجودين في الاجتماع عن طريق المحادثات اللي هي الشات. نختار الشات ونقدر نتواصل، يا ان نرسل هذه الرسالة الى جميع الموجودين في الاجتماع او الى شخص معين في الاجتماع. فاحنا حاليا راح نرسل الرسالة الى جميع الاشخاص الموجودين في الاجتماع لمجرد التجربة. وايضا نقدر ان احنا نرسل ملفات، اذا حابين ان احنا نشارك ملفات موجودة عندنا في الجهاز نقدر نرسلها عن طريق هذا الخيار اللي هو مرة ثانية نضغط على فايل. من فايل راح تفتح ويانا هذه الصفحة، نقدر نختار الفايل اللي احنا نبغي نشاركه او نرسله عن طريق البرنامج من هذه الصفحات الموجودة عندنا. نرجع على الشخص الأول أو الجهاز الأول. لما نرجع على الجهاز الأول راح نلاحظ أن عندنا جنب كلمة مور رقم 1. نضغط عليها راح نلاحظ أن في عندنا الشات فيها رقم 1، أو ممكن يكون أكثر من رقم، يعتمد على كمية المحادثات الموجودة، المحادثات الجديدة الغير مقروءة الموجودة في البرنامج. فنضغط على الشات. لما نضغط على الشات راح نشوف الرسالة اللي كتبها لنا الشخص الثاني في المجموعة، فاحنا نقدر نرد عليه مثلا برسالة ثانية، بما ان احنا ما قاعدين نستخدم الصوت او الصورة في الاجتماع حقنا، فنقدر نتواصل بهذه الطريقة. بعد ما ننتهي من مشاركة الشاشة او ننتهي من الاجتماع راح نضغط على ستوب شير. ستوب شير هذا الخيار راح يوقف مشاركة الشاشة مع الاشخاص الموجودين في الاجتماع. بعد ما نختار هذا الخيار نقدر ننهي الاجتماع بان احنا نختار end meeting. لما نختار end meeting بتطلع لنا هذه الصفحة. في هذه الصفحة نقدر نختار leave meeting اللي هو احنا نطلع من الاجتماع فقط، او ان احنا ننهي الاجتماع لجميع الموجودين ويانا في هذا الاجتماع. فاحنا راح ننهي الاجتماع بشكل كامل. نضغط على end meeting. لما نضغط على end meeting راح نرجع الى الصفحة الرئيسية في البرنامج. وبهذه الطريقة انتهينا من انشاء اجتماع جديد ودخول الاجتماع. في نهاية الفيديو في عندنا كم نقطة حبينا نتكلم عنها، وهي مشاكل السكيورتي الموجودة في البرنامج، المشاكل الأمنية الموجودة في البرنامج. هذا البرنامج فيه بعض المشاكل الأمنية اللي تمكن المخترق أنه يسرق مثلا حساب الإيميل الخاص فيك اللي استخدمته في البرنامج، أو تمكن المخترق أيضا أنه يدخل عليك الاجتماع حتى لو كان غير مضاف في هذا الاجتماع. ولكن الشركة قاعدة تشتغل على تطوير الخاصية الأمنية في البرنامج بحيث انها تخلي كل مستخدم يكون بأمان وقت استخدام هذا البرنامج. وشكرا.